مالها الصنارة؟ متعلقة في ايه؟ مش عارف اسحبها. يا لهوي، الحقوني الحقوني يا ناس، الحقني يا عم. أنا رايح أصطاد يا ماما، محتاجة حاجة مني؟ خلي بالك من نفسك، أخاف عليك تقع في الترعة يا ولدي. يا عم مشمش، في مكان اصطاد منه غير ده؟ اليامة التانية يا ولدي مليانة سمك. مالها الصنارة؟ متعلقة في ايه؟ مش عارف اسحبها. يا لهوي، الحقوني الحقوني يا ناس. استنى، لو انت خايف على مشمش اعمل لايك واشتراك واكتب في الكومنت. ما تخافش يا مشمش، احنا معاك. الحقني يا عم مشمش. ما تخافش يا ولدي، عمك مشمش مسكها. خلاص. بتعيط ليه يا ولد؟ ما خلاص الحمد لله. عشان كان نفسي أخش على أمي بالسمك. خد يا ولد السمك ده، اديه لمامتك عشان تفرح. شكرا يا عم مشمش.